ذكرت في الحلقات بأن التيارات الإسلامية رفعت شعارات في العمل الطلابي، رفعت شعارات الإسلام واستغلتها في مصلحتها. جذبتني نقطة قولك بأن لماذا ترفع شعارات إسلامية في العمل الطلابي وفي الانتخابات، والعمل الطلابي أصلا ما هو إلا عمل إداري صرف، رغم أنه ليس كذلك، بل الدور المنوط بالاتحاد كبير جدا، فكيف يكون عملا إداريا صرفا؟ بالضبط. يعني الاتحاد الطلبة من أهدافه تبني آراء الطلبة ومتطلباتهم، وتنمية القيم الأخلاقية والإيمانية والوعي السياسي والاقتصادي والاجتماعي. هناك أهداف كثيرة للاتحاد نظريا صحيح، وهذا من أهدافه، لكن على أرض الواقع ما يحدث لم يكن سوى عملا إداريا صرفا، وفيه ضعف، وما هو خارج العمل الإداري قليل جدا يحدث. هناك أحيانا بعض الأنشطة ليست أنشطة إدارية، قد تكون أنشطة اجتماعية، قد تكون أنشطة صحية، لكنها نادرة. فأنا كنت أتكلم عن استغلال الشعارات. يعني أنت هذا الشعار أنت قاعد تتكسب فيه انتخابيا، لأنك عندما فزت بما نصرت هذا الشعار، بما خدمت هذا الشعار، لا شيء. كان يفترض أن تقيم يعني إذا كنت فعلا أنت تدعي أنك أنت المشكلة الرئيسية بينك وبين الآخر هو الشعار الإسلامي، المفروض أنك أنت تخدم هذا الشعار الإسلامي على الأقل بإنشاء حوارات لا إكراه في الدين، لا تغصب الآخر على رأيك، لا تسب الآخر، لا تذم الآخر، حلقات حوارية هادئة دينية، فكرية، سياسية، مذهبية، طائفية، في جو هادئ، لنتعرف على بعضنا البعض، لنتمم كرامة الإنسان بأن لا يستقبل آراءه وأفكاره ومعتقداته من البيئة ومن الوالدين ومن المحيط. يا أخي مو معقول أن أنت مذهبك كذا أو دينك كذا أو انتمائك كذا، وعندما نسألك عن البرهان والأدلة لا تستطيع أن تقدم البراهين على صدق فكرتك. هذا إلغاء للكرامة الإنسانية والعقل الإنساني، هذا مو محترم عقله. فأنت على الأقل إذا رفعت شعار، اخدم هذا الشعار بأن توضحه عن طريق الحوار مع الآخرين في جو هادئ وليس متشنج وليس متعصب. يا أخي أنت ماسك اتحاد الطلبة من 1979، حرام عليك يا أخي الكريم. أقسم بالله لو كان هناك عمل حقيقي لهزيت يعني لحولت الكويت رأسا على عقب إلى بلد متطور، لأن هذه النخبة هي التي ستقود الكويت. بإمكانك أن تكتشف المواهب وأن تنميها، وأن تعطي دورات في تنمية الروح القيادية، وكذلك في الجانب الاجتماعي، كيف يتعامل الزوج مع زوجته، كيف تتعامل الزوجة مع زوجها، لأن نسبة الطلاق كثرت، لأن الرجل مو قادر يتعامل مع زوجته، لأن زوجته مو عارفة كيف تتعامل مع زوجها، وهذا هو سن الزواج. أنت تخدمهم اتحاد الطلبة، دورات تجيب لك جاسم المطوع على سبيل المثال، يعني تجيب لك إبراهيم الخليفي، تجيب لك حمود القشعان، تجيب لك مصطفى أبو سعد، تجيب تخلي يعني تخلي هذا الشاب يعرف كيف يختار، والشابة تعرف كيف منو تختار، وأنت قاعد تساعد على نجاح أسر. هذه مهمتك العظيمة. ويكون هناك دورات حتى في الاقتصاد، كيف تفتح مشروعا تجاريا، دراسة جدوى، دورات في دراسة الجدوى، دورات في تقوية المناهج اللي قاعدين يدرسونهم في الجامعة، دورات سياسية في فهم الواقع السياسي. أنت بإمكانك أن تنشئ، ليس طالب عادي. سليمان تقام هذا هذه الأنواع من الدورات نادرة. أنا سألت ناس يعني في داخل اتحاد الطلبة وكانوا صريحين معاي، وأنا ما ألوم هؤلاء الشباب، لأن هؤلاء الشباب عندهم في مقتبل العمر وما عندهم خبرة حقيقية في. يا أخي وين التنظيمات، وين الأحزاب اللي هم قاعدين يقودونها اتحاد الطلبة من كل الاتجاهات، مو بس من الاتجاه الديني، من كل الاتجاهات، وينهم؟
المفروض هذه الكوادر، كوادر القوائم، تعطيهم دورات في كيفية إقامة مثل هذه الأنشطة العظيمة جدا والنافعة، ويكون هناك دعاية قوية حتى لو كان، وهو نادر قطعا، حتى لو كان ما في دعاية قوية. المفروض دعاياتك تهز كل المباني، مباني الجامعة كلها، تخلي الطالب يعرف اليوم في نشاط الفلاني بما يتناسب مع دراسته، بحيث أنه ما تشغله عن دراسته. يعني يجب أن تكون هناك ورشات عمل لعمل خطة محكمة في كل سنة. أنت قاعد تنشئ إنسانا، ولكن مع الأسف لا يحدث شيء من ذلك إلا 1%. سليمان، لماذا تقسو على من يرفع الشعار الإسلامي أكثر مما تقسو على غيره؟ يعني بعض كوادر التيارات السياسية الأخرى وصمت الإسلاميين في الجامعة بالقردة. بعض الكوادر كانت تأتي بصور للبعثات الخارجية في مثلا بريطانيا أو أمريكا في الخمسينات والستينات لجلسة طلبية مختلطة، ويأتي بصورة أخرى لمجموعة من الطلبة في جامعة الكويت أغلبهم ملتحون في أيام الصحوة في بداية الثمانينات، ثم يقول انظر أين كنا وأين صرنا، في دلالة على رجعية الصحوة الإسلامية، كأنها رجوع إلى الخلف. طيب أنا بس عندي ملاحظة على مصطلح الصحوة. أنا أرفض مصطلح الصحوة فيما يسمى ليش أرفضها؟ لأن سبحان الله يا أخي، الإسلام ما في أقوى منه والله، ما في شيء اسمه صحوة. ليش حتى بعض الدعاة الصحوة، شنو صحوة؟ الإسلام هذا الشيء اللي أنت قاعد تسويه مو أحكام الإسلام. إذا في أخطاء من بعض الدعاة وهو موجود، قد يكون في هناك تشدد زيادة عن اللزوم، قد يكون في هناك عدم وعي طبيعي، أطباء يخطئون، أنت ما تروح تهدم المستشفى تسكرها لأن في أخطأوا. لعل وصف لفترة زمنية صارت فيها موجة للتدين، الرجوع للعباءة والحجاب، الرجوع لإطالة الرجوع للحجاب إسلام، الرجوع للمبادئ الإسلامية هذا إسلام. ما أسمي صحوة، أنا ما أسمي صحوة لأن من السهل الهجوم على الصحوة، لكن من الصعب جدا الهجوم على الإسلام، فلا تقع في الفخ. شيء ثاني، أنا حريص على الدعاة لأنهم يرفعون راية عظيمة جدا. يا أخي تقول لي ليش تقسو على الدعاة؟ يجب أن يكون الاهتمام الأكبر، يعني اهتمامك يجب أن يكون أكبر في اختيار طبيب القلب، جراح القلب، أكثر من الحلاق، صح ولا لا؟ لأن هذا طبيب قلب مولانا، هذا داعية، هذا قاعد يرفع شعار إسلامي، الخطأ منه قاتل. فلا بد، نعم لابد أن نحتاط، ولا بد أن أحيانا قد يعني يدعوك الموقف وسوء القرار من البعض إلى أن تقسو أحيانا قسوة الأخ على أخيه، وليس قسوة الشانئ والمبغض على عدوه. يعني موسى عليه الصلاة والسلام وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه، أخوه هارون أكبر منه سنا وهو نبي مثله عليه الصلاة والسلام، ومعه في الدعوة، لكن هو رآه وقد أخطأ. لكن حتى هارون تقبل هذا لأنه يعلم أن الباعث لموسى هو حبه للدين واهتمامه بهذا الانحراف الذي طرأ، يعني كأنه شعر بأن المهمة لم تنجح، المهمة العظيمة التي خلقت من أجلها السماوات والأرض. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه، قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. هذا تعامل مع داعية مثله. لكن عندما تعامل مع الآخر قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما هذا الذي يمثل الشر والمتكبر والمتعجرف والذي المتكبر على الحقيقة. قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبتها وكذلك سولت لي نفسي. ماذا قال موسى؟ قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه. فالتعامل مع الدعاة، لا تلومني يا أخي الكريم، هذا منهج رباني، إن احنا نتعامل مع الدعاة أحيانا بقسوة الأخ على أخيه. سليمان، ذكرت في البرنامج الصندوق الأسود عن الأحزاب الإسلامية المتواجدة في أفغانستان. نعم. ويعني وقلتها بصريح العبارة، هذه الأحزاب مجرمة. في أخ من المعلقين على هذا الفيديو يقول، اسمه الإسلام هو الحل، اسم السائل: السلام عليكم، توقفت عند الدقيقة 29 كي أرد على نعت الأحزاب التي جاهدت الاتحاد السوفيتي بالمجرمة.
لا أيها الابن الكريم، لقد كان قادة الأفغان قادة جهابذة أذاقوا الملاحدة الروس العذاب والويلات. أما عن اختلافهم بعد ذلك فاسأل التاريخ أيضا لما كانت الفتنة بين الصحابة. ليس من حق أحد أن يجرم من أزاح الاتحاد السوفيتي من الوجود، فالفضل بعد الله تعالى لهؤلاء المجاهدين، وإن كانوا أخطأوا من بعد فالله وحده يملك أحقية تبديلهم بالأفضل، وأعني طالبان. لم أجد للأمانة أعمق من سؤال الأخ الكريم عن هذه الحادثة وعن وصفك لهذه الأحزاب المتناحرة بأنها مجرمة. أولا السائل الفاضل، أنا حقيقة لم أحب أبدا تشبيه ما قامت به هذه الأحزاب بالفتنة بين الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. لا وجه للتشبيه والقياس أبدا. وهذه من الأمور اللي تجعلني حقيقة دائما أنكر على من يقول لا نذكر هذه الفتنة التي حدثت بين الصحابة. عدم ذكرنا ودراستنا لها جعل الكثير يستدلون بها بالطريقة الخاطئة، لأنهم لم يفهموها أصلا، سواء مثل طريقة هذا الأخ الكريم أو من البعض الذي يأخذ ببعض الروايات المكذوبة للطعن في هذا الجيل. أولا معاذ الله أن أشبه فتنة الصحابة بما حدث مع الأحزاب الأفغانية لسبب بسيط، أن لا الزبير رضي الله عنه وارضاه ولا طلحة رضي الله عنه وارضاه ولا عائشة رضي الله عنها وارضاها ولا أحد من الصحابة الذين اختلفوا مع علي رضي الله عنه وارضاه لم يختلفوا معه في الحكم، بل كلهم بايعوا بالروايات الصحيحة. أما الروايات الضعيفة والمكذوبة فهذه ساقطة أصلا. الروايات الصحيحة أنهم بايعوه على الحكم بأنه هو الخليفة، والنزاع لم يكن على ذلك أبدا، بل كان الخلاف في القصاص من قتلة عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أول مرة جريمة بهذا الشكل تحدث، خليفة راشد محبوب لدى الجميع، زوجه النبي صلى الله عليه وسلم ابنتيه ذو النورين، هذا المنفق الكريم المعروف بالرحمة، فجأة يغتال بهذه الطريقة الشنيعة وبيننا في فتنة لا أستطيع أن أذكرها الآن. فحدثت الفتنة والزلزلة في نفوس الصحابة واختلفوا. فعندما اجتمعوا بعد ذلك اجتمع الجيشان، لم يتقاتلا أصلا كما في الروايات الصحيحة، بل كاد أن يكون هناك تفاهم بينهما. ثم علم هؤلاء الأوباش الأوغاد أصحاب الفتنة بأن اتحاد الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم ستكون نتيجته واستئصالهم هم بذرة الفساد والفتنة، فهم الذين قاموا بالفتنة والقتال في وقت السحر، فاقتتل الصحابة فيما بينهم وأسقط في أيديهم، حتى قال القائل غدر جيش علي، وقال قائل غدر جيش الزبير وطلحة، وتقاتلوا وفي وقت الظلام ولم يعرف أحد ما الذي يحدث. فتنة بمعنى الكلمة التساوي. ثم بعد ذلك أسقط في يد الزبير وأسقط في يد طلحة رضي الله عنهم وأرضاهم، ثم رجعوا وعرفوا أن ما حدث خطأ كبير، ثم اغتيلا رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما وبكى عليهما علي رضي الله عنه. تساوي هذا بتدمير أفغانستان، تدمير أفغانستان لسنين. أي فتنة هذه تسميها فتنة؟ طيب كيف كان إجرام هذه الأحزاب المتناحرة؟ أنا أقول لك فواز، واحد، انتشرت السرقة، انتشر قطاع الطرق، وانتشرت الميليشيات، وانتشر الجنرالات والقادة الذين هم تحت هؤلاء، تحت يعني على دراية، تحت رباني وأحمد شاه مسعود وسياف، على دراية، كبار من كبار قوادهم، هم الذين كانوا كان الأولاد الصغار يختطفون، كانت البنات تختطف يا رجل. كان فساد عظيم جدا في وقت الأحزاب. تسمي هذه تشبههم ثانيا يعني الجهاد ضد الروس هذا أمر عظيم جدا وقربة من الله سبحانه وتعالى، لا تختزلها بهؤلاء القادة. ترى حتى الطلبة أصلا ترى كانوا هم يعني من ضمن المجاهدين، هم ليس كمأة خرجت من الأرض،
لا، هم من ضمن الشعب الأفغاني الذي ضحى وبذل، ومن الطلبة من قلعت عينه وبترت رجله في أيام الروس أيضا. طيب هناك من الأحزاب نفسها هذه أبو سليمان، نفس هذه الأحزاب تقول أن طالبان عملاء لباكستان. يعني هل يعني من الممكن أنهم برروا مواجهتهم لطالبان وحكم طالبان في تلك الفترة بسبب أنها عميلة لباكستان؟ طيب ولماذا لا نقول بأن هذا الشخص هو نفسه عميل لباكستان؟ يأتي واحد يقول لا أنت العميل لباكستان، أثبت أنك مو عميل، ما تستطيع. فلماذا تتهم الآخرين؟ لأن هناك علاقات بين باكستان وطالبان. نعم هناك علاقات، لكن يا سلام، لأن في علاقات بين باكستان وطالبان هم عملاء. ائتني بجماعة إسلامية واحدة أو كيان سياسي واحد أو حكومة واحدة ليس لها علاقات ومصالح مع دول أخرى، قد يكون بعضها معادي وقد يكون بعضها غير أيا كان، ائتني. إذن الجميع عميل؟ لماذا فقط مع هؤلاء تدعي العمالة؟ وهل يعقل أن تكون باكستان، أن يكون طالبان هم عملاء لباكستان، ثم باكستان هي الحليف الأبرز للولايات المتحدة الأمريكية الذي حارب طالبان لمدة 20 سنة؟ هذا لا يعقل. نعم هناك علاقات، وهذا من رحمة الله سبحانه وتعالى بعباده المستضعفين، أن الله سبحانه وتعالى لا يجعل كل أهل الأرض عليك، فهناك مصالح متقاطعة. فهذه المصالح المتقاطعة بين الأمم وبين الشعوب وبين الدول هي رحمة الله لك، بأن الله جعل مصلحة الآخر، لأن باكستان ليس من مصلحتها أن يستحوذ رباني المتحالف وأحمد شاه مسعود المتحالفان مع الهند ومع روسيا لاحقا بعد انسحاب الاتحاد السوفيتي، ومع فرنسا. فرنسا يعني سمت شارع في فرنسا باسم أحمد شاه مسعود، هو رجلها في أفغانستان، ولا ينكر هذا إلا يعني إنسان لا يعرف شيئا عن أفغانستان. فالقصد أن باكستان لها علاقات مع طالبان، لأن ليس من مصلحتها أن يتمكن رباني بمساعدة قائده الميداني أحمد شاه مسعود في حكم أفغانستان، لأنهما متحالفان مع الهند عدوة باكستان. هذه الهند التي تعذب المسلمين وتضطهد المسلمين هي متحالفة مع رباني وأحمد شاه مسعود. فكانت باكستان في البداية متحالفة مع حكمتيار، ثم بعد ذلك ضعف حكمتيار ونشأ طالبان. نشأوا طالبان هم جماعة من العلماء وطلبة العلم في أفغانستان وفي باكستان، اجتمعوا لدرء هذه لمحاربة هذا الفساد المنتشر، ثم توسعوا شيئا فشيئا من قندهار، ثم توسعوا حتى وجدت عندما وصلوا قريبا من كابل، وجدت باكستان بأن من مصلحتها دعم هذه الحركة لأنها وصلت إلى مشارف كابل، فدعموها. نعم دعموها، ما المشكلة في ذلك؟ الكل يدعم من قبل الآخرين يعني.